أجملت والله أحسنت خيالك. نعم. أقول أحبك بس. الله يفتح عليك يا حبيبي. لا أفعل شيء. الله. أحسنت. سبحان الله. إن شاء الله. أحسنت. أنت حبيبي. جميل. نارة التكبير. شيخ عيدي شعبان. شيخ محمود عبد الله. نعرة التكبير. شان القرآن. عظمة القرآن. ما شاء الله عيدي شعبان. ما شاء الله حياك الله سلمك الله بارك الله في علمك وصوتك. ما شاء الله. أحسنت. الله. أحسنت. لا بس حبيبي شيخ شعبان. بسم الله حبيبي شيخ. مالك وين السبب؟ لا لما اقرأ حبيبي. الناس ينتظرونه. كلهم ينتظرونه. فقط الناس ينتظرون. لحظة ليس مشكلة ليس. بعدين شوية. أنا أقوم. لا أنت شوية تقرأ بعدين إن شاء الله ويقرأ. شوية أنت تقرأ حبيبي.